العباد تعرفني دمي سخون دمي مغلي وشي اللي في قلبي يا محال كان يبقى مخبي ما لا خلي نخبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص خاطك تسكت الحق تما انت شيطان اخرس ما لغطس شوف لا جوناس ولات بردو سبايبها مسؤولين اللي قلوبهم ولاو باردين ولاو كلهم مرقين ولاو كلهم راقدين ولاو كلهم لقين ورا البوفوار ديما مدرقين وملتين غير درك بالسرقه والتخريب ومعقابه مخوير بخطابات التغيير العار يخبيو فيه بالتزيان والتلوين والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل تاع الدراهم رايح غير في جيوبهم مشبعوا من الحرام هنا في لحومهم في جلودهم وجودهم في المناصب زاد من الفساد زاد غير من الكساد والمشاكل بلا حساب زيد لها لاروسات وليسكوندار تاع لي بروجي والحراقه كل اللي لقاوهم مطيشين في اللي روشي لي بارشي يا سي يديوهم اصحاب لازي والشعب او في اللازيل يخمم غير على الماء والزيت وزيد حتى المستقبل قلبه ماسط ليسبوار صحه وكان بالصحه الراحه تاعو قراصت المسؤول حاصل في وجهه لابس ماسك همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق عاديك الناس تقاصد سورتو هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيبوا جديد الشعب يجروا عليه بقوانين وتصريحات يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات اسمع واش حاب الشبيبه اليوم يحارب عادت كيف الرشرشي اللي ديما هارب اعصابهم انهارت عقولهم اي دارت اي ضاعت اي طارت اي طاحت اي راحت عاديك الناس تفاحت ديماري بلا الفران الغنايه راي باينه طويله وقيله راي بلا رفران كلامها راهو توتي راه حكاياتها بدون لافان برونشي فيها الساتيليت فيكسي الديمو معاه الفيران البلاد راحت فداء خاطك غاب عليها الحق شبابها تمحق لحموا بالليسونس حرق اليوم الوقت الحق باش يبانوا صح رجاله على دوب الكانو بد الكلام راهو جاي ديفوندي اللي جان في الغربه مفروقه اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه هربه مفروضه والله رايبو محتم مع شكون تتحدث كي يعود لافنير مش محدد يحبك تبقى تستنى حابس في بلاصتك ويقول لك الحكومه دوك تلقالك حل يناسبك مي اسكو هذا الحل يجينا العماده ولا حيجيب على 30 40 و50 سنه يعطيكم بركه العمى حسبتوها درك لعبه حتى الشعب التعمى ومن همومكم التعداء اللي ولا يتعدى ورا الله اللي تاع الحدود تقول عليه هارب من الموت ولا من بلاد فيها الحروب قاطع البحور قاطع محيطات كره من الحيوط وسياسه الانحطاط نفس المحطات تقرا ولا ما تقراش بلا رشوه بلا معرفه والله ترشى من الشوماج والله ترشى من الدمار تتمرمد في الظلمات بلاك راح تقول يدافعوا عليك في البرلمان تمرض باللي نار يرميوك تحت الرمال اي نفس الروايات من تريعات البريان الجن يجيب ليام بلا دروغ والادمان ولا يخش الحبس حتى يولي ندمان يدور بعباد يهبلوه هنا بالدماغ حتى تسمعوا مات في عركه بدمومات انديفوندي الطلبه الجامعيين اللي يعانيوا اللي يشوفوا في العوج بالعينين من اللي قراب عيانين مشاكل تاع المعلمين مضيعوا لهم لافونير يجيبوا العام بعامين وبزاف اللي حاملين وحايرين من الحاله دي من الخلوطه اللي داروها في السيستم تاع الالمدي جابوا لهم من مالادي رجعوهم كلهم تايهين عاديك اللي يدي الباكا وماذا به يروح لهيك ماذا به اسكيفي الناس الكل بدل زيدي من البريمير السكوندير من الليسي لونيفرسيتي سياسه بيبليسيتي هلكت هاد لا سوسيتي به بالسيف راح تبليزيك ولا تبوزيك تسويسيدي صدقني والله سي فري راهم هلكوا الطلبه والهربه ولا تدوا من طليان الاوتاوا داروا حال الطوارئ لجانب القوارب بالقاري بالجاهل قاطعين ماضيك جبل طارق عاديك راني قالق نشكي للرب العالي كل عام العلم يعاني عمايل التعليم العالي العوش ولا عادي والعار ولا روتين من التدراح من المعرفه والرشوه تاع لي موديول وعلاه مش هم لاتين بالاقامه الجامعيه الحاله كارثيه تقول مكه في الجاهليه سياسه ماساويه الجهات المعنيه ظهرت لي راي مكفوفه راي عوره ولا معنيه ديفوندي الحرس البلدي اللي ضحاو طاحوا على البلاد دي فيهم اللي مات فيهم ميم لونديكابي هم جابوا لهم لا بوليس السي ار اس والبي ار بي هذا كل خطاك شافوهم حبوا يجيبوا درك حقهم خرجوا لهم دي كاميون تاع ما سخون باه يحرقهم تعبوا بعرقهم مدوا دمهم ووقتهم واليوم تقلوهم خطاك واحد ما عاد يسحقهم قول لي برك الحق دي محسوبه ولا غلطه في بلادنا كاين عباد يحبوا الدعوه تبقى مخلطه يحبوها تبقى مخوضه والناس مفرقين باش تتفلق الفتنه والشعب الكل يبقى فيكتيم لي فيكتيف تاع لي باتريوت كان مع لي بارا دار راتيساج امبوسكاد ومام لي باراج واليوم الغداره لعبوها بالاداره يا خساره الوزاره في الاخر ضهتنا كارم ديفوندي
بصح ساعات قريب نهبل نقول كلامي ينفع ولا قاعد غير نهدر. البلاد راهي طهبت والدعوة ولا ترايبة والناس يقولوا لي يا لطفي ما بقاتش فايدة مادام القلوب ميتة والراس عاد مبنج. بقى لي حل واحد هو اني نحبس كلش الراب نطيش ونديكلاري لا فامي تالمون قلبي معمرة ومعبي بالبلان زيد ريج بالبيان ونعاود نبني البناء وستيل ولا كان نحبس نكتب بالمرض والبيران ولا كان تريبنا سبونا ولا تقسنا تفكر باللي سيدنا نوح دعاهم 900 نسنا. الرسالة صعيبة وميزانها وثقيل خلاه قد الصخرة اللي كانت فوق بلال بن رباح. هدايا نفس الصراع بين الفساد والصلاح بين العوج والصراط بين المسلم والعصاة. عاديكا راني صار حك الشيادة حتشي قدام صح وش داروا رجالة ضد الظلم الهمجي. واحد ما حاير الشيك ما موالو ما كان في الجيب كنت تصدق تصبر مع ربي راهو النصر وحده يجيك سي لوجيك. ياك الرجلة راهي صعيبة باه تجيك لازم انت اللي تروح لها برجليك وكي تكسبها راح تشيغ راح تعود من الهيجين اللي على الحق ديما يفاجي ونديفوندي اشخاص المعوقين. اقول للمسؤولين وفي رقبتكم معلقين راكم مغلقين عليهم كل بالتهميش وغير ربي لي عالم العبادة دي كيفاه تعيش ونديفوندي. ونحكي على الامهات اللي تخمم مع ولدها كي تشوفوا البرة وحده هامل قلبها مش وهاني عايشة في حيرة كبيرة خايف عليك اش ما يصرالو في كل ليلة نديفوندي. ونحكي عن الناس المريضة ما تروحش للسبيطار خطا الطريق طويلة بعيدة والله تغيدنا للامراض عليهم قاوية سورتو اللي عايشين مطايشين في كاش من قرية نديفوندي. الناس اللي تطلب في الرصيف خاطرك الدواء صعيب باش توصل له صاحب السيف وزيد لفارماسي راي ولا اناكسيسيبل يعني سفرية الزوالي يصبر وردة بالنصيب نديفوندي. راح تقول لي دركا وعلاه نديفوندي راح تقول لي دركا لا ما نديفوندي. خطك مكتوبة في اللجان يا اما انت جبان يا اما راك من الرجال كل واحد في مجال وكل واحد في دومانه واحد يمد جهده الاخر يمد ماله نتبادلوا ونبانوا للخير كل نبادلوا هكاك الخونة والخواتة كلهم يتباهدلوا نديفوندي. ما تخافش او جامي روندي ما تخافش قلبي ساجي واجي راو ديما مبلاندي نديفوندي خليه يريبوندي ونفرونتي سياسة تاع الكلاب اللي رجعتنا كنا ديفوندي خلي دركا ندافع خلي كلامي يبقى ديما واعي ديما نافع. الظلم جامي نخافه الراية ديما رافع نكافح ديما بالقنابل والمدافع. نحبسوا هنا ولا نكملوا؟ نديفوندي ونحكي عن الناس الكبار شايب في راسه مازال هو يصرف على الدار كره من الرطار تاع شهرية التقاعد. قول للمسؤولين خافوا ربي الناس تقهرت نديفوندي. البيبي والرضيع اللي مسكين قاعد يضيع من العمل اللي عليه تطيح يا رب يا لطيف الدنيا راهي قاعدة تضيع في بلاد يتقطع بها الصرام وتطعيم نديفوندي. الناس اللي حياتها مش مسقمة سورتو اللي راهو يستنى سنوات هو بلا سكنة مساكن راهي ساكتة عايش بلا زواج مش قادر على الكره خاطك لاباي ما تسواش نديفوندي. الرئيس المسكين مرمي في السرير والعصابة تسير فيه السعيد حاكم بين يديه الشعب الواد مديه وهو ما على بالو بيه. العبادة تعرفني دمي سخون دمي مغلي وشي اللي في قلبي يا محال كان يبقى مخبي ما لا خلي نخبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص خاطك تسكت الحق تسمى انت شيطان اخرس ما لغطس. شوف لا جوناس ولات بردوس بايبها مسؤولين اللي قلوبهم ولاو باردين ولاو كلهم مرقين ولاو كلهم راقدين ولاو كلهم لقين ورا البوفوار ديما مدرقين وملتين غير درك بالسرقة والتخريب ومعقابة مخوير بخطابات التغيير العار يخبوا فيه بالتزيان والتلوين والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل تاع الدراهم رايح غير في جيوبهم مشبعوا من الحرام هنا في لحومهم في جلودهم وجودهم في المناصب زاد من الفساد زاد غير من الكساد والمشاكل بلا حساب زيد لها لاروسات والاسكندار تاع لي بروجي والحراقه كل اللي لقاوهم مطيشين في اللي روشي لي بارشي يا سي يديوهم اصحاب لازي والشعب في اللازي اللي يخمم غير على الماء والزيت وزيد حتى المستقبل قلبه ماصت ليسبوار صحه وكان بالصحه الراحه تاعو قراصت. المسؤول حاصل في وجهه لابس ماسك همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق. عاديك الناس تقاصد سورتو هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيبوا جديد. الشعب يجروا عليه بقوانين وتصريحات يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات. اسمع واش حاب الشبيبه اليوم يحارب اعاده كيبروا الشرشيلي ديما هارب اعصابهم انهارت عقولهم اي دارت اي ضاعت اي طارت اي طاحت اي راحت. عاديك الناس تفاحت ديماري بلا الفران الغنايه راي
باينه طويله وقيله راي بلا رفران، كلامها راهو توتيرا حكاياتها بدون لافان، برونشي فيها الساتيليت فيكسي الديمو معاه الفيران، البلاد راحت فداء خاطر غاب عليها الحق، شبابها تمحق لحمو بالليسونس حرق، اليوم الوقت الحق باش يبانو صح رجاله، على هادو بالكانو بد الكلام راهو جاي ديفوندي، اللي جان في الغربه مفروقه، اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه.